ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا آية، والنهارده هبدأ معاكم اول حلقة من الجلوي وينزدايز. في الجلوي وينزدايز هنتكلم عن البيوتي تيبس والسكين سيكريتس وافضل برودكت مناسب لكل نوع بشرة. السكين تايب تيست هعمله ازاي؟ اول حاجه خالص يعني ممكن ان انا اغسل وشي بشرتي بغسول، او ان انا بعد الشاور اغسل وشي وانشف كويس جدا جدا. لازم اهم حاجه ان وشي يكون متنشف كويس جدا جدا جدا. وبعد كده بدون ما استخدم اي برودكت لمده ساعه، هفضل قاعده لمده ساعه ولا اي برودكت على بشرتي. وبعد كده ابتدي اكزامن اشوف بقى وشي فيه ايه. انا عاده بجيب الفيشل شيتس دي بتاعت مينيسو، هوريكم الباك بتاعتها. دي فيشل شيتس موجوده في مينيسو. هي خفيفه خالص وهي مؤديه للغرض في التيست بتاعنا صراحه. بتاخدي الشيت وتحطيه على بشرتك، زي مثلا على قرطك، بعد كده هنا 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 هنا، وتشوفي ايه اكتر مكان اويلي او الاويلز ظهرت فين في بشرتك. قبل اي حاجه عايزاكم تعرفوا ان في فاكتورز بتاثر على بشرتنا غير ان هي نوع بشرتنا. ايه هي الفاكتورز دي؟ اول حاجه جينيتكس او العامل الوراثي، اكتر حاجه بتاثر على السكين بتاعنا. تاني حاجه الهرمونز، لو في اي مشكله في الهرمونز او اي اضطرابات هرمونيه دي برضو بتاثر على بشرتنا. تالت حاجه الميديكيشنز، في بعض الادويه المعينه بتؤدي ان احنا يظهر لنا حبوب على بشرتنا. رابع حاجه الاسترس، اكتر حاجه فعلا مضره جدا هو الاسترس بيخلي البشره مش صافيه مش منوره وبيطلع لنا حبوب كتير جدا. خامس حاجه هو الجو او الكلايمت. انا دلوقتي لو عايشه في مكان صحراوي جاف غير لما اكون عايشه في مكان فيه رطوبه عاليه، ده يخلي بشرتي حاجه وده يخلي بشرتي حاجه. واخر حاجه معانا هي البرودكتس اللي احنا بنستخدمها على بشرتنا. ممكن استخدم برودكت ما يكونش ملائم لبشرتي خالص، ممكن استخدم برودكت هو ده فعلا مناسب لبشرتي. اول نوع سكين هو الدراي سكين او البشره الجافه. البشره الجافه بتكون فيها تايتنس. صاحبه البشره الجافه اول لما بتصحى من النوم اصلا بتبقى وشها شادد، ما بيبقاش في الاستيسيتي او لو الاستيسيتي. بتكون فيها لو اويل برضو ولو سيبم. ما بيكونش فيها اي نوع من انواع الدهون، او بتكون فيها نسبه قليله من الدهون. طبعا هي درجات. بنعرفها ازاي؟ بتتكون فيها بعض القشور او الفليكس، بتكون فوق البشره، وبتكون البشره دي اتشي، وممكن من كتر الدراينس يبقى فيه زي التهابات او حساسيه على البشره. تاني نوع سكين معانا هو الاويلي سكين. طيب الاويلي سكين طبعا بنعرف ازاي ان هو اويلي. بنبتدي ان احنا ناخد الشيت ده ونمرره على وشنا، هنشوف ان كل الشيكس والجو وكمان الفرونت بتاعنا كله عباره عن اويل. اوكي. طيب البشره الاويلي بتبقى مميزه في بعض الاحيان، مش في كل الاحيان طبعا، ان هي بتكون بالوايت والبلاك هيدز، بس هي بتكون مميزه قوي ان فيها نسبه عاليه قوي من الاويلز والليبيدز فوق الوش. تالت نوع بشره معانا هو الكومباينيشن، او هو ميكس ما بين الدراي وما بين الاويلي. بتكون في الاغلب تي زون. التي زون دي بتكون عامله ازاي؟ بتكون ان انا عندي حرف التي ده هو الاويلي وبقيه البشره بتكون دراي. طيب وفي عندنا تي زون بتكون انفيرتد، يعني بتكون ازاي؟ بتكون القوره بس هي اللي دراي وبقيه البشره كلها بتكون اويلي جدا. طبعا ده من اصعب انواع البشره، وده بنحتاج ان احنا نستخدم فيه برودكتس كتير جدا، لان انت بتضطري ان انت تتعاملي مع نص وشك ببرودكتس معينه ونص وشك تاني ببرودكتس تانية. اخر نوع عندنا هو النورمال سكين او البشره الطبيعيه. البشره الطبيعيه دي بتكون مايله للاويلي، يعني لما هتمرري عليها الشيت بتاعك هيكون مايل للاويلي، بس مش اويلي لدرجه اللي هي تخليكي متضايقه او الدرجه اللي هي تخليكي تقولي لا انا بشره اويلي. بتتغير معاكي مع الجو بطريقه طبيعيه، طريقه نورمال. يعني لو رحتي مكان انت خارجه طول النهار متعرضه للشمس في رطوبه، طبعا بشرتك هتبقى اويلي. لو انت قاعده في البيت وتمام ومفيش اي حاجه هتبقى بشرتك نورمال، فهي بتبقى نورمال تو اويلي. في نوعين بشره كمان لازم ناخد بالنا منهم، وهما السنسيتيف سكين والاكني برون سكين. طيب السنسيتيف سكين دي بتكون بشره حساسه، واي بنت فينا بتكون بشرتها حساسه بتكون عارفه، لان بمجرد حتى لو لمست بس بشرتها بيحصل لها رياكشن. لو حطت برودكت مختلف عن اللي هي متعوده عليه بيحصل لها رياكشن. ممكن البشره دي بتكون مميزه بايه؟ بالريدنس وبالالتهابات، على طول تبقى ملتهبه ولونها احمر، وبيكون باين عليها انها سنسيتيف سكين او بشره حساسه. لو تعرضت شويه للشمس
ملامس اكتر عن اللزوم، او اي ماده بس جات لمستها بيحصل لها رياكشن. النوع التاني هو الاكني برون سكين. الاكني برون سكين بتكون عباره عن ايه؟ بشرة هي مولدة للحبوب، من اسمها بيكون باين عليها. بعض الناس بيكون عندها زي حفر من بعد ما الحبوب دي بتطلع، وبتكون بلاك هيدز وايت هيدز. اصحاب الاكني برون سكين لازم بيكون ليهم نظام معين، ولازم يتابعوا مع دكتور، مش مجرد اهتمام وعناية بالبشرة بس، لازم تتعرض على دكتور جلدية وهو اللي يتابع معاكي حالتك علشان ترجعي للنورمال سكين تاني. ودي كانت نهاية اول حلقة من Glowy Wednesdays. باي باي.